السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم طلاب الأول معادن في درس جديد من دروس التدريب العملي، الفصل الرابع، عمليات الثاني. سوف نأخذ تمرين يبين لنا كيفية حني الأنابيب باستعمال ماكينات عديدة، منها ماكينة الحني اليدوية للأنابيب، والتي تتكون من ذراعين وقرص نصف دائري. يثبت الأنبوب بين الذراع والقرص، وعند تحريك الذراع يقوم بحني الأنبوب على القرص. نبدأ بخطوات العمل. أولا، أفتح ذراعي ماكينة حني الأنابيب بزاوية منفرجة. 2، أدخل أنبوب النحاس بين الذراع والقرص النصف دائري. 3، ثبت قطعة الإسناد بين القرص والذراع لضمان عدم حدوث تشوه للأنبوب أثناء عملية الحني كما موضح بالشكل. 4، حرك الذراع بشكل دائري إلى نهاية القرص. 5، أرجع الذراع إلى مكانه. 6، ارفع الأنبوب المنحني من الجهاز.